ايش سالفتك؟ ليش ادق عليك مليون مره ما تردين علي؟ ترى خرعتيني. ايش فيك؟ منو مزعلك؟ تحكي قولي بلبل. قولي لي منو مزعلك؟ الحين اروح ادوس ببطنه انا. قال لي احبك تخيلي. انا اسف. ادري كلش مو وقته، والله العظيم احس انه مو وقته. تخيلي ما قدرت افرح ولا قدرت اني اتقبل الموضوع. انا للحين ما نسيت اللي سواه فيني كريم. ما احس اني قادر اتقبل وجود اي رجل في حياتي. لا وقته وقته ونص بعد، انت ايش فيك؟ ليه متى بتمين حاكره نفسك بتجربه فاشله؟ لا تسجلين نفسك بهالتجربة. لا أعطيه فرصة، وبعدين ترى أنت من زمان تدري أن شاهين يحبك عن العيارة عاد. بلبل أنت تستحقين تعيشين حياة حلوة، وما له داعي تبكين وتكلين تليفونك وما تروحين دوامك وما تردين علينا. ما يصير هذا، غلط اللي قاعد تسوينه. شوفي بلبل، أنا أدري أن أنت تعبتي وايد مع كريم، وأدري أن أذاك ونفسك تعبت، بس يعني أعطي شاهين فرصة تبتدي حياة جديدة معاه. يعني قالت أحبك بعد، إيش تبي بعد أكثر من كذي؟ تقي؟ هقة ونص حاصل لك يعني. أنا صمخ، أنا ويعش حقه ما تسمعيني أنا. ليش ليش؟ ليش تصارخين؟ صراخك واصل لبرا، وبعدين انا مشغوله عشان شي ما قاعد تسمعك. ابيها تدلك رويلاتي تعورني، ابيها تسوي لي عصير ليمون ضغط مشلل، ابيها شنو؟ ابيها شنو؟ اهدي شوي، اللي سمعك يقول عمرك 90 سنه وانت توك صغيره، جميله شحلاتك، بس يبي لك شويه رتوش، يبي لك مثلا تروحين النادي، تسوين دايت، تهتمين ببشرتك الحلوه هذه، هذه بس اللي تبينه عشان تردين شباب. تصدقين جوري؟ عاد انا من توفى المرحوم الله يرحمه ويغمد روح لينا، بس خلاص اهملت روحي، ما قمت البس عدل، ما قمت احط مكياج. لو تشوفيني انا اقعد من النوم وه وه وه، شعري كشتي هالكبرها، مالي خلق امشطها. بس لو لاحقه ذيك الايام، ايام المرحوم الله يرحمه، ما تعرفيني وه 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 وه، ما كنت اخلي شيء ما اسوي. صالونه داشه علي، صالونه طالعه مني، يا مسويه مساج يا مسويه تنظيف بشره. بس الحين وين الحين؟ مالي خلق، راحت علي. انزين، واللي يخليك تردين شباب ويرجعك 20 سنه لورا، شو تقولين له؟ هذا بوسه على راسه واقول له هالحكي هذا اللي يبرد القلب. بس وين يا حسره؟ وين؟ ما عندي فلوس، ماكو. وبعدين انا اذا بسوي تجميل حق منه وليش؟ وش حقه بسوي؟ مالك شغل بالفلوس، انا راح اتكفل بكل شيء، بس انت قولي تم. اما حق من راح تسوين هذا كله خليها بعدين، انا راح اقول لك كل شيء وقته حلو.